السلام عليكم. معكم اسلام عدوان من قناة سمارت بروجرامر. اليوم راح اشرح الدرس الثاني من دورة الفي بي اي تكملة لقائمة الديفلوبر. بدي اكمل طبعا او بدي اتعمق بالفيجوال بيسك. طبعا في الدرس الاول شرحنا عن الاوامر الاساسية الموجودة بقائمة الديفلوبر. اليوم راح اتعمق بالفيجوال بيسك اكثر واكثر. بداية لو فتحنا الفيجوال بيسك بيفتح لنا هاي القوائم. بداية لو أنا أشرح لكم بشكل معمق أكثر عن أداة الفيجوال بيسك. بداية لو أنا رحت على insert بقدر أضيف مجموعة من الشغلات من ضمنها user form وموديل. فمثلا أنا بقدر أضيف user form. هذا اليوزر فورم هو بتكون قائمة من قوائم البرنامج اللي أنا بدي أظهرها للمستخدم. الداتابيس بتكون عبارة عن قواعد البيانات الموجودة على الإكسل نفسه، وأنا بدي أظهر يوزر فورم بحيث إنه هذا اليوزر فورم هو اللي يظهر لليوزرز، مش إنه الإكسل اللي يظهر لليوزرز. فأول ما أفتح البرنامج بظهر عندي شو اللي هو اليوزر فورم تاعي. الثاني اشي هو الانسيت موديل. الموديل هو عبارة عن الماكرو زي ما قلنا لكم بالدرس الاول الموجود. طبعا بقدر اعرف فيه ماكرو اللي بدي اياه، بقدر اعرف فانكشن اللي تكون ماكرو، هذا راح نتعرف عليه كمان شوي. في الكلاس موديل. الكلاس موديل هذا عبارة عن اوبريشن سيستم راح نشرحه كمان مدة، لانه هذا اشي معقد جدا. ما بعتقد بلزم بالاكسل، بس هو بحكي عن انه كيف تعمل كلاس وكيف تعمل من الكلاس اوبجكت. راح نشرح عنه مقدما وليس حاليا. تمام، خلينا نشرح بداية عن اليوزر فورم. اليوزر فورم طبعا تحتوي مجموعة من الشغلات. بداية لو رحنا على اليوزر فورم العادية راح الاقي مجموعة من الخواص لليوزر فورم نفسها. بداية اذا بشوف النيم زي ما كنا بالكبسة لها نيم معين. هذا النيم عشان انا اقدر استدعيها، فنفس الاشي اليوزر فورم له نيم معين. هذا النيم عشان اقدر استدعيه. بنفس الوقت هنا في عنا الكالرز او الباك جراوند كالرز، يعني بقدر اغير الباك جراوند تاعت اليوزر فورم نفسه. مثلا بدي اياها لون ازرق فبعمله ازرق، بقدر اغير اللون زي ما بدي. طبعا في عنا برضو هو الكالرز تاع الجوانب. في عنا الفيرم ستايل. طبعا في عندكم سنجل، في عندك شوف كيف صار السنجل. في عنا طبعا اللي هو العادي. طبعا هذا الكابشن او اسمه مثلا بدي اسميه انا WS فصار اسمه WS. هذا طبعا مش كثير بأثر عليه. فينا enable طبعا زي ما شرحنا بالكبسة. في enable false انه يوم انا اشغلها اذا بتشوفوا بطل يعمل اي اشي. ليه؟ ما بقدر اتحكم فيه. حاليا احنا شرحنا عن خواص. طبعا اذا اختفت عندكم قائمة البروبرتيز بتلاقوها روحوا على فيو على اشي اسمه بروبرتيز ويندو. شرحنا عن فورم، شرحنا عن enable. الفاونت تقدر تلعب بالفاونت اللي هو فاونت تاع اليوزر فورم. فمثلا لو رحت انا على الفاونت حاليا، نصبر شوي بطول شوي هاي على ما يعطيني قائمة الفاونت. وحاليا بشوف انه اذا بدي اياه بولد اذا بدي اياه عادي. هو عبارة عن الفولد بشكل عام. طبعا الهاي تاعتها ارتفاعها وعرضها. مثلا لو حطيته 200 شوفوا زاد طولها. حلو. انا بس اشرح لكم شوية شغلات مهمة، مش كل اشي لازم اشرحه يعني، لانه في شغلات مش مهمة كتير. هذا الماوس بوينتر اذا بدكم تغيروا الماوس بوينتر بس انتو تأشروا عليه، مش هسا بس تشغلوا البرنامج. اذا بدكم تحطوا صورة لليوزر فورم تقدر تحطوها من خلال هاي الشغلة. مثلا خلينا نختار اي صورة.
إذا بتشوفوا صارت الصورة موجودة هنا. تقدر طبعا تحذف الصورة عن طريق كبسة ديليت على الكيبورد. تمام. شوفوا كيف. تمام. في عندكم السايزابل مود انه انتو اذا بدكم تخلوها سكريتش ولا كلاب. طبعا هاي اذا عندك صورة، فاحيانا الصورة مثلا تلزم تعملها سكريتش عشان انه مثلا افرجيكم اوريكم شغلة. خلينا نروح هنا على الصور، باكتشر، نروح على الباكتشر وحطينا اي صورة. طبعا هاي المود بتاعت كليب لو غيرتها شوف بتتغير، فالزوم مختلف جدا. فهي عبارة عن انه تمدد لك الصورة او تسوي لك الصورة مع الفور نفسه او مع حجم الفور، مش مع حجم الصورة. كان عنها. طبعا هاي سنتر سكرين، انه اول ما يفتح البرنامج بفتح لك اياها وين؟ على انه بوسط الشاشة. فاذا تشوفوا فتح لي اياها بوسط الشاشة، وبتقدر تعملها مش بس بوسط الشاشة، بتقدر تعملها فرا سنتر اللي بدك اياه. بس انا عملتها سنتر سكرين فجأة سنتر سكرين. خلينا نكمل. طبعا الويت عرضها نفسها. هذا كل اشي موجود بخواص اليوزر فورم. هسا خلينا ننتقل لاشي جديد. طبعا بداية خلينا نحذف الصورة قبل نبلش لكم باشي جديد. طبعا انا بعمل ديليت على الكيبورد بتروح عند الصورة. بداية بدي اشرح لكم عن التولز بارز. عشان نظهر التول بارز تكبس على تولز بارز الموجودة هون، بس لأنها ظاهرة هيها. بس إذا اختفت تروح عن طريق اشي بنسميه تولز بارز اللي هي. طيب بداية فينا مجموعة من شغلات. أول شي البوينتر. إذا أنت مثلا بدك تختار بوينتر عشان تتحكم، مثلا أنا كبست ليبل مثلا هنا تحول بوينتر. هسا بداية بروح على الليبل. شو خواص الليبل؟ النيم تاعه زي ما كنا، هذا عشان أقدر أستدعيه. راح أشرح لكم إياه بس نبلش في البرمجة. تمام. في عندكم الكلر نفس العادي، في له كلر معين مثلا تقدر تغيره، تقدر طبعا هذا الكلرز المقصود فيه هو كلر الجوانب. في عندنا مثلا الكلرز مثلا تاع الباك جراوند تاعه، إذا بتشوفوا تغير شكله. خلينا نحطه شكل أي شكل. في عندنا مثلا اسمه، مثلا أنا بدي أكتب مثلا تكست بوكس مثلا، خلينا نسميه مثلا نيم. مثلا بدي أسوي قائمة تسجيل وبدي أعمله اسمه نيم. بظبطه هيك نصغره. صار عندي شي اسمه نيم. مثلا هاي بدي تشوف قائمة تسجيل، نعملها نيم. تمام. نكمل شوف يا خلاص. enable true or false زي ما حكينا بالuser form نفس الاشي. طبعا هاي في عنا اللي هو الستايل تاعها، بتقدر تعملها سنجل اللي بتقدر زي الدخل تشون فيها، او تقدر تعملها عادية يعني هي بتكون. الفونت تقدر تغير طبعا بنوعية الخط زي ما قلنا. الهايت ارتفاعها. في عنا الليفت عرضها. هذول ما بلزمنيش كتير. الليفت والرايت هي عبارة عن انه التكست وين يجي، ليفت ولا سنتر ولا رايت. وانا احط سنتر او تحط رايت عادي يعني. فاذا بتشوفوا بتغير اتجاهه، يعني مثلا لو رحت ليفت بروح على الليفت، لو رحت رايت بروح رايت، على السنتر بضرب السنتر. الفيزيبيليتي بدي اياه اظهر ولا لا. طبعا تقدر تحطها ترو اور فولس، هاي بتفيدنا كتير كمان شوي بالبرمجة. تقدر تحطها فولس، تقدر تحطها ترو اللي بدك اياه. تاني شي بنشرح عنه هو التكست بوكس. فاذا بتشوف التكست بوكس هيها، وإني بدي أدخل فيه داتا. هي عبارة عن مدخل للبرنامج، مدخل معين للبرنامج.
مثلا بدي ادخل نيم. طبعا هذا ما بلزم انه في تكست راح تلاقي فيه النيم اسمه زي ما قلنا. طبعا في عنا برضو الباك جراوند تاعه، تقدر تغير الكالرز تاعه، نفس الخصائص اللي شرحناها تقريبا بالليفل، بس فيها كم شغلة إضافية. enable true or false. الفاونت نفس الاشي. برضو في عنا الهاي. في عنا كمان في عنا الليفت عرضها تزيدوا وتقللوا. في عنا البوينتر هذا يوم انك تحط انت البوينتر شو بدك تشوفه، كروس ولا شايفين بعد شيف تغير شكله، بعد شيف صار شكله. طبعا حسب انت شو بدك. طبعا ما يشتغل البرنامج يبين هذا الشي. طبعا هذا الاشي لهي الشغلة. طبعا برضو الفيزيبيليتي، وفي عندك ويت عرضها. اشي ثاني حاليا مثلا بتعمل كوبي، بحط لكم بيست، كوبي بيست. بدي اسمي هاي باسورد. صار عندي حاليا زي انه بدي اسجل دخول لاشي معين. بدي اشرح لكم عن اشي ثالث واللي هو باترنز. الباترنز بتلاقيه موجود هيون، بكبس عليه ونفعله، صار عندي اشي اسمه باترنز. بقدر اعمل كوبي احطه برضه نفس الاشي بيست. طبعا خواصه اللي بدي يعرف خواصه نفس خواص اللي شرحناها من الدرس الاول. عبارة عن النيم تاعه، الكالرز تاعته بتقدر تغيرها طبعا حسب انت شو بدك. بيجي عندك بعدها الكابشن تاعه واللي هو شو عنوانه، يعني شو اسمه. فمثلا خلينا نقول انه مثلا لوجن، مثلا يسميه اللوجن. مثلا هذا نسميه كانسل او نسميه مثلا اكزيت. فحاليا كأنه صار عندي دخول لإشي معين. مثلا بدي أغير اليوزر نيم، اسم اليوزر نيم مثلا بدي أسميه مثلا، بدنا نسميه مثلا لوجن. فإذا بتشوفوا كأنه صار عندي شكل تسجيل دخول أو شكل إنه عملية تسجيل دخول. طبعا بقية الشغلات راح نشرحهن بالدرس القادم إن شاء الله. حاليا الناس تكفي لحد هان، لأنه في كم إذا شرحنا شرح كثير حاليا. يعطيكم العافية، بتمنى أنكم تدعمونا باشتراك ولايك. شكرا لمشاهدتكم.